الشكر موصول للإخوان الصحفيين اللي عطاونا الفرصة للتعبير والحديث عن أوضاع إقليم الحوز في مجال الشباب ومجال الرياضة وكذلك الشؤون النسوية. غادي نتناول آخر فعاليات الحوار الوطني ديال الشباب اللي عرفته مدينة إقليم الحوز بتاريخ 22 شتنبر 2012، كان يوم السبت. حوار وطني اللي رمت من خلاله الوزارة أنه اعتماد مقاربة تشاركية وفتح حوار عميق عمومي بمختلف دور الشباب للتحدث مع الشباب حول بعض الأسئلة اللي تتبقى مطروحة، أسئلة حاجياتهم، اقتراحاتهم في مجال ديال الحياة، تفاصيل الحياة اليومية ديال الشباب. اللي همت محاور مهمة هي محور ديال السكن، محور ديال الشغل، محور ديال الترفيه، الحياة الصحية والنفسية ديال الشباب إلى غير ذلك من المحاور. وبالتالي هناك اعتماد مقاربة تشاركية، كان مجال تدخل ديال قطاع التربية الوطنية، قطاع السكن، المجلس العلمي المحلي، نتناول كذلك الجانب ديال الدين الى غير ذلك من بعض المتدخلين الفرقاء اللي شافوا بان الشباب غادي يكون سعيد انه يحتضنهم ويستقبلهم في نقاش عمومي من هذا الحجم. بالتالي كان العدد، كنا مركزين على العدد انه نقيسوا اكبر عدد ممكن على اعتبار انه نحافظوا على حجم الفضاءات اللي هي توفر عليها المؤسسات الشبابيه، حيث بلغ العدد ديال المشاركين في الحوار 422 شابه وشاب موزعين على 4 مؤسسات شبابيه اللي هي طمسلوحت، أمزميز، أيتورير وتحنوت، إضافة للفضاء الجمعوي للشباب اللي هو بإقليم تحنوت. الحديث كان شيق ذو شجون مع الشباب، نقلنا همومهم، انشغالاتهم المختلفة. بالطبع كان هناك نقاش في بعض الحالات عنيف من طرف بعض الشباب، ولكن هذا شيء طبيعي، بالعكس نعتبره ظاهرة صحية، لأنه تسألوا كثير على المآل ديال التوصيات السابقة ديال الحوارات السابقة، لأن من المفروض هذا نوع من يمكن نعتبرنا قصور في التنظيم ديال هذا الحوار. كان ضروري أنه نقلوا لهم معنا التوصيات ديالهم ديال السنة الماضية، وبالتالي نشوفوا شنو هما الإجراءات اللي تمات في اتجاه انه تسوات مجموعه تاع اقتراحات من طرف بطبيعه الحال السلطات الحكوميه واللي هي مازال عالقه. بالتالي غادي يمكن نتناقشوا حولها ونشوفوا فين مشينا. كان اقتراحات الشباب كانت وجهه تتهم السكن كمحطه اولى بالنسبه للشاب، انه مقبل على الحياه الزوجيه، مقبل على انه في واحد السن تعيش نوعا ما اضطرابات نفسيه، في واحد الاتجاه انه بغى يبحث على سكن، انه بغى يأسس اسره لضمان ديمومه الحياه اللي هي طبيعيه. كانوا بعض الاقتراحات اللي هي مهمه، انه ضروره اشراك الشباب في صلب السياسات العموميه، وبالتالي يكون حاضر من خلال انه رصد اهتماماته وتشخيصها وادراجها في الصلب ديال السياسات العموميه. كذلك إعادة اتقان المدرسة العمومية كفضاء للتنشئة الاجتماعية بامتياز، وفتح نقاش وطني حول المناهج التعليمية والفشل ديالها بعض الحالات، لأنه مؤسسة المدرسة العمومية أصبحت أنه عندها بعض علامات استفهام. فتح كذلك المؤسسات التعليمية في وجه الجمعيات ومنظمات الشباب، لأن تتبقى الجمعيات بحجمها والعدد ديالها غير كافي باش انه امكانياتنا حنا محدوده، قطاع الشباب والرياضه مؤسساتنا تتبقى معدوده على اصبع الاصابع. وبالتالي اذا كانت انه تفتح لنا القطاع ديال التربيه الوطنيه، فتح لنا المؤسسات ديالو الفضاءات ديالو، غادي يمكننا اضافه فضاءات اخرى للحوار العمومي مع الشباب. كذلك تعميم انشطه الاعلاميه في المؤسسات التعليميه
حتى هي تكون شيء جميل. ضروره حصول الشباب على مناصب للشغل، انها تكون واحد الكوطه للشباب انه هو يستافد من المناصب ديال الشغل اللي تفتح له امكانيات ديال الافق ديالو من اجل ولوج عالم الشغل. ضروره حصول الشباب على كما قلت احداث مراكز سوسيو ديال القرب في متناول الساكنه ومراعاه هشاشتها. بالتالي تم هناك مشروع السنه الماضيه ديال الحكومه السابقه انه تبنات مركبه سوسيوريه ديال القرب، لكن كانت ليست بشكل مجاني، كان هناك مشاركه واخا تبقى رمزيه خصنا، وتم التعميم ديالها على سائر المؤسسات اللي هي منتشره عبر تراب المملكه الشريفه، ولكن تبقى ضروره تفكير العميق في بعض المناطق. يعني ما يمكنش نقارنوا تحنوت ولا تيغدوين بانفا او لا بمراكش، ولا انه تبقى مستوى الدخل جد محدود عند الساكنه. اغلبيه الاسر ان الاباء ديالهم ميومين وراتبهم تيبقى محدود جدا، وبالتالي ان امكانيه انه عنده 4 الوليدات يؤدي عليهم الواجب الشهري تتبقى من الصعوبه. ودعم كذلك توفير واحد صندوق لدعم المبادرات الشبابيه الفنيه والثقافيه باش يمكن نساعدوهم. منح قروض بدون فائده لصالح الشباب لانشاء مقاولات وتخفيف العبء الضريبي السنوات الاولى من نسبته حتى ينطلق الشاب. بناء مراكز للاستماع للشباب الانصات اليهم. احداث مشاريع تجاريه من طرف الدوله وادماج الشباب فيها مباشره بعد تاطيرهم، تكون هناك رعايه لاحقه لهم. فتح المساجد في جميع الاوقات وليس في وقت الصلاه فقط، لتكون حتى هي فضاءات ليس حكرا على الدين ولكن على النقاش العمومي كذلك. وكاينه تجربه جيده وممتازه ديال محو الاميه في المساجد اللي عطات الثمار ديالها. لما لا تنسحب على انشطه اخرى غير محو الاميه. الزياده في عدد ساعات التربيه الاسلاميه، هذا الطرح اللي يمكن. دعم مالي من طرف الدوله عند اقتناء الشاب لسكن اجتماعي، انه تسبق له اذا تلقى مشكل مثلا 50,000 درهم خص الدوله تساهم معاه انه تدفع. المهم هذا نقاش، هذا جزء من هموم وانشغالات ديال الشباب نقلوها علينا حنا، بالتالي بكل امانه واخلاص رفعناها السلطه الحكوميه المكلفه بالشباب، قطاع الشباب والرياضه، اللي بالتالي غيتعرض على انظار اعضاء الحكومه اللي تاهم غادي يكون لقاء وطني اللي غادي يجلسوا مع السيد رئيس الحكومه والساده الوزراء المعنيين مباشره بالشان الشبابي لتداول حول هذه القضايا. وان شاء الله غتكون نتمناو خير انه يكون حل لهذه القضايا والاهتمامات وانشغالات الشباب ان شاء الله في الافق القريب. يعني بالنسبه بشكل عام كان الحوار مثمر، كان هادف، انه اللي حنا اللي فرحنا ليه هو انه استطعنا نسترجعوا ثقه الشباب انه يرجع للمؤسسه ويناقش القضايا ديالو، واخا انه كان عنده ارتباك نوعا ما لانه يتساءل كما قلت على التوصيات السابقه اش اللي تدار واش اللي ما تدارش. ولكن ان شاء الله بهذا الحوار بهذا النوع تسترجع الثقه ديال الشباب في المؤسسات العموميه في المؤسسات الرسميه.